أيها الأخوة الكرام، في البداية أشكر المولى سبحانه وتعالى أن يسر لنا هذا الاجتماع في بيت من بيوته، وأسأله سبحانه وتعالى أن يكتب لنا الأجر وأن يجعلنا وإياكم من الفائزين بمرضاته وبجنانه وبرحمته وغفرانه، وأن يظلنا في عرشه يوم لا ظل إلا ظله. كما أني أشكر الأخوة في فرع وزارة الشؤون الإسلامية ومكتب إدارة الدعوة على تنظيم هذه البرامج المميزة التي تثري الشأن الديني والاجتماعي والثقافي في هذه المدينة، فجزاهم الله خيرا على هذه الجهود، وأسأل الله عز وجل أن يبارك لهم في علمهم وعملهم وأعمالهم، ونعلم تضحياتهم للتخطيط والترتيب والتواصل مع المحاضرين وغيرها، ونحن نقطف ثمار هذه الجهود المباركة، فجزاهم الله خير الجزاء. أيها الحضور المبارك، لقائي معكم هذه الليلة عن موضوع مهم في عصرنا هذا، وبعد اتفاق مع الإخوة في الفرع وفي إدارة الدعوة توصلنا إلى هذا فقه التعامل مع الإعلام الجديد. وأهمية هذا الموضوع تأتي من عدة جهات، يمكن أن نقف مع مجموعة منها تبين أهميته، وهذه الأمور التي سنتحدث عنها لها صلة بما نطرحه هذا المساء بإذن الله. وأول هذه الأمور التي تبين أهمية الموضوع تلك المساحة التي يحتلها الإعلام الجديد في حياتنا، وبخاصة بعد أن ارتبط بالجوالات الذكية أو الهواتف الذكية وأصبح مكون من مكوناتها، حتى أن بعض الكتب والدراسات حول العلاقة بين الإنسان والإعلام بدأت تغير في تعريف الإنسان. فقد كان للإنسان تعريف في الماضي، الآن من التعاريف المطروحة والتي تناقش باستمرار أن الإنسان يمكن أن نعرفه بأنه كائن إعلامي. ليه كائن إعلامي؟ قالوا بسبب هذه المساحة التي يحتلها الإعلام من حياة هذا الإنسان، فإنه من الصباح إلى النوم وهو مرتبط بهذه الوسائل، فربما نعرفه بأنه كائن إعلامي. ثم لما جاءت وسائل التواصل الجوالات وأمثالها الإنترنت، قالوا ممكن أيضا أن نعرفه بأنه كائن اتصالي، فهو دائما متصل. وتعرفون حتى في بعض التطبيقات وكذا فيها علامة أنك متصل، وأضيفت في بعض التطبيقات من الأدوات التي تراقبك هل أنت متصل أم لا، ومهما حاولت أن تخفي فإنهم يكتشفون هل أنت متصل بهذه الوسيلة أم لا. فقيل بما أن الإنسان حريص أن يكون متصلا دائما، فلماذا لا نعرفه بأنه كائن اتصالي؟ إذن هذا الكائن الإنسان أصبح إعلاميا اتصاليا، تبين تلك المساحة الكبيرة لهذا الإعلام في حياتنا، وبالذات الإعلام الجديد. مما يبين أهمية هذا الموضوع أيضا تلك العبوديات الجديدة التي دخلها هذا الإنسان الاتصالي الإعلامي. ومن هذه العبوديات عبوديته أو استعباد الإعلام له، فأصبح مقيدا مسلسلا بوسائل الإعلام المختلفة. الذين يستعبدون لا يظهرون بوضوح، وإنما يظهرون من خلف هذه الوسائل. دعونا نتكلم عن الشاشة مثلا، فإنك تذهب إلى البيت فتحت شاشة التلفاز، لا تستطيع أن تتركها، لا تستطيع أن تخل بالتركيز فيها. لو جاءك واحد من أبنائك يسألك يعني تحاول أن تصرفه، أحد يكلمك تقول بعدين أنا الآن مركز في إيش؟ في الشاشة. فهذه نوع من العبودية. انتهت الشاشة، سلمتك هذه الشاشة لأختها الأخرى، وليكن الحاسب أو الكفي أو الآيباد ولا غيره، وجلست في شغل فيه. انتهيت من هذا، سلمك لشاشة ثالثة وهو إيش؟ الجوال مثلا. فبقيت مأسورا بين هذه الشاشات، لا تستطيع التخلص. انظروا الآن في السيارات، شوف كل واحد ماسك وهو في
مسألة حساسة، يقود السيارة قد يسبب حادث أو كذا، مشغول بالجوال. أحيانا واحد يقف عند الإشارة فتبقى خلفه تضيء الإشارة، ما هو منتبه، مشغول بالشاشة. تذهب إلى موظف تجده مشغول بالشاشة. الطلاب مشغولين بالشاشة. نخرج من المسجد مشغولين بالشاشة. الآن لو سوينا كذا صورة للمسجد يمكن تحصل 2-3 فاتحين إيش؟ الشاشة. إذا ما عاد أصبحنا نستطيع التخلص منها. هذه نوع من العبودية يتكلمون عنها، عبوديات القرن 20 أو 21 أو 14 أو 15. أصبحنا مرتبطين بهذه الشاشة. إذا فما أن يعني تتركنا شاشة إلا لتسلمنا لأختها حتى ننام. وإذا نمنا أين نضع شاشة الجوال وهي واحدة؟ لا بد أن تكون إيش؟ بجانبي وقريبة مني، وحتى إذا استيقظت في لحظة من اللحظات نظرت إليها ثم عدت مرة أخرى إلى النوم. هذه نوع من العبودية. أصبح هناك مقولة عند بعض الناس إن مستحيل أتخلص مثلا من الجوال يوم أو يومين أو 3، أنا سأعيش في كارثة. إذا هذا جزء من هذه العبودية. مما يبين أهمية الموضوع أيضا حجم ما تم اقتطاعه من أوقاتنا لصالح تلك الشاشات ووسائل الإعلام المختلفة. وهذه الأوقات تزداد يوما بعد يوم، وكلما اكتشف تطبيق جديد من تطبيقات الإعلام الجديد أو شبكات التواصل كلما سرق شيء من وقتنا، هذا الوقت الثمين المهم، فيسحب لهذه الشاشات المختلفة. المشكلة هنا أن أوقات الواجبات بدأت تتقلص من أعظم الواجبات، وهي الصلوات وقراءة القرآن وذكر الله عز وجل. فإننا بعد السلام الإمام بدل أن نجلس فنذكر الله والتسبيح والاستغفار، ستجد كل واحد منا لا شعوريا قد أخرج جواله ليبدأ أول شيء يتصفح ما وصله، ثم إن كان فيه خير أعاده وأكمل تسبيحه وذكره. إذن اقتطع هذا الوقت الثمين. أصبحت هذه الأدوات تسرق وقتك المهم. وهكذا في كل مجالات الحياة، فإن الأوقات ثمينة. وقت التعلم والدراسة لأبنائنا اقتطع، فإنهم يعودون من المدرسة فرحين بالعودة إلى البيت. لماذا؟ لهذه الشاشات المختلفة ما بين تلفاز وجوال وكمبيوتر وآيباد وغيرها من أدوات الإعلام والشاشات المختلفة. إذن هذا الوقت الثمين الذي كان ينفق في الدراسة وغيرها سحب. وكذلك الأم التي ستهتم بأبنائها صرفت وقتها للشاشات المختلفة. الأب الذي سيهتم بأمور مهمة صرف وقته، وهكذا. إذن هذه الواجبات أصبحت أو أوقات الواجبات ضحية في هذا الزمن، تسرق. بل حتى قراءة القرآن ووردنا اليوم من القرآن بدأ يتناقص بسبب المزاحمة، متطلبات متابعات في شاشة الجوال. للأسف أوقات الموظفين تدخل على الموظفين مشغول بالكمبيوتر كأنه يراجع معاملات وهو جالس يتصفح مواقع. هذا وقت عمل واجب، لماذا تصرفه في هذا الأمر؟ الله أعلم. يقولون الآن ممكن يصير نحن في المدارس وكذا طلابنا يصبح معهم التعلم عن طريق الآيباد والجلاكسي وغيرها، تكون معهم تعلم إلكتروني. طيب إذا كان موجود ربما تجد مرة يفتح درس وإذا غفل الأستاذ فتح فيه شيء آخر. كنت في الماضي إذا بدأت في الدرس أذكر الطلاب بالإخلاص في أول ما نبدأ الدراسة وبأهمية القراءة والمذاكرة وكذا. الآن في محاضراتنا أو لما نبدأ الفصل الدراسي أول شيء أشترطه أن الجوال ما تشغل أثناء الدرس، رجاء يكون الجوال بعيد. أنت الآن دخلت معي في الدرس. حتى في هذه اللحظة سرق وقت مهم كان يمكن أن ينفق في شيء مهم. إذن هذه أهمية التوقف. لا بد يا جماعة نراجع أنفسنا. طيب وما الحل؟ أيضا رابعا تأتي الأهمية للتوقف مع هذا الإعلام الجديد لحجم المنافع الموجودة أو المتوقعة في هذه الوسائل، ويقابلها الكوارث الموجودة في هذه الوسائل. في عندنا فوائد كبيرة وفي عندنا مشاكل كبيرة. طيب إذا فتح أمامنا خير، ولكن أيضا فتح بجانبه شر. كيف نخرج سالمين نستفيد
هذا الشيء النافع وننتبه من هذا الشيء الضار. هذه أيضا تحتاج إلى توقف وأن نفقه كيف نتعامل مع هذه الوسيلة الخطيرة والمهمة في نفس الوقت. أخيرا تأتي الأهمية من حجم المخاطر التي يحويها هذا النوع من الإعلام. الحقيقة هناك شكوى، هناك خوف، هناك نقاشات في المدارس في الأسر، نحن أمام معاناة. إذن في مخاطر موجودة، هذه المخاطر لها أشكال متنوعة. من هذه الأشكال مثلا وأعظمها الخطر الديني. نحن نجد الإلحاد، نجد النفاق، نجد الزندقة، نجد الكفر، نجد سب الله وسب الرسول، نجد مآسي موجودة في هذه الشبكات. إذن خطر على ديننا موجود في هذه الشبكات. كيف نتعامل مع هذه المصيبة؟ الخطر الأخلاقي نوع من أنواع الخطر. أصبح الفساد معروف بكل يسر وسهولة، وبضغط الزر يصل إليه أي إنسان. العالم يضج بالصراخ من انهيار القيم. حتى الكفار يصرخون يقولون طاعة أسرنا، طاعة بيوتنا، طاعة أبنائنا. إذن العالم كله يعاني من هذا الانهيار الأخلاقي. كيف نحمي أنفسنا من هذه المصيبة؟ الخطر الاجتماعي، تفكك الأسر الموجودة الآن، الغلو بأشكاله المتنوعة الذي ظهر في هذه الشبكات من اليمين إلى اليسار، التهديدات الأمنية التي ظهرت من خلال هذه الوسائل، المخدرات وأسواقها وعالمها، الإصابات التي تشتغل عبر هذه الوسائل، وغيرها من المخاطر الاجتماعية. هناك فعلا مخاطر كبيرة. واحد فقط من هذه المخاطر الاجتماعية لو تأملنا معه، تأتي إلى بيت تجد الأم مشغولة بمتابعة الطبخ والمسلسلات، والأب عند الكمبيوتر، والأبناء كل واحد مع جهازه، وكل واحد في عالم آخر. هل هذه الأسرة واحد؟ هل هذه الأسرة مترابطة؟ هل هذه الأسرة متواصلة؟ لا، أسرة متباعدة. كل واحد من أفراد الأسرة في عالمه الخاص، ولا ندري ما هذا العالم الذي يعيشه. لما نحن فاضل نعرف ما هو عالم كل واحد ثاني. ما هو وقت اجتماع الأسرة اليوم؟ متى تجتمع الأسرة؟ يجلسون مع بعض. طرفة مشهورة تتناقلها وسائل أيضا الإعلام الجديد، قالوا إذا انقطعت الكهرباء لأن الكمبيوتر يوقف، التلفزيون يوقف، الجوال ما تشحن، انتهى كل التواصل، فتجد على الأقل نلتقي. هذه اللحظات الوحيدة البسيطة التي يمكن أن نلتقي فيها. أما إذا اشتغلت الكهرباء فيصعب أن نرى بعضنا. إذن هذا وضع خطير جدا. التفكك ليس بالسهل، وكلنا راضين عنه، وكل واحد مستمتع في عالمه، وكل واحد مرتاح إلى الأمر الذي يقضي فيه وقتا مع هذه الوسائل. إذن هذه 5 أمور تبين أهمية الوضع وصعوبته وخطورته. نتيجة لهذه الأمور التي عرضناها، أو نخرج بنتيجة مهمة، أننا نواجه في هذه الحياة نوعين من التحديات. نوع يمكن أن نعالج بسرعة، مرض معين مثل ما نقول الملاريا انتشرت في مكان، يمكن القضاء عليها بحملة طبية أو غيرها. زحام في طريق معين ممكن الحل خلال سنة سنتين انتهت المشكلة. لكن في تحدي ثاني مستمر، ما يمكن تقول إني بأنتهي منه اليوم أو بكرة، معك طول حياتك، وسيأتي مع أبنائك وأبناء أبنائك. وأشهر أنواع هذه التحديات المستمرة التحدي الإعلامي، وبالذات الإعلام الجديد. ما يمكن تتصور يوم من الأيام زي طريق مزدحم وبتحل مشكلته، مرض انتشر وعالجته. لا، أنت أمام شيء مستمر معك. إذا وعينا مثل هذا التحدي، معناها أننا بحاجة إلى استمرار الطرح، استمرار التفكير كيف نتعامل. كل يوم نبحث عن طريقة مناسبة. لا بد أن نكون ناقضين مع هذه الوسائل، وبالذات ألا تستعبدها كما تكلمنا في الخطر الثاني. ألا تسرق وقتنا كما أخذنا الوقت. لا بد أن يكون عندنا هذه اليقظة المستمرة، وإلا فهو يترصد بنا هذا الإعلام من كل مكان. إذا كان ما سبق من أهميته، فما هو هذا الإعلام
الجديد، عندنا إعلام جديد. أحيانا طريقة تجاوز التحدي والتعامل معه تبدأ من معرفتك للشيء. إذا عرفت أن تتعامل معه، لكن إذا جهلته فإنك لا تعرف أن تتعامل معه. ومن ثم تأتي أهمية معرفة هذا الشيء. واحد من الأسئلة الصعبة السهلة سؤال الإعلام. لو سألت واحد منهم تعرف الإعلام؟ قال نعم أعرف الإعلام. طيب وضح لي ما هو الإعلام؟ تجد لا يستطيع. يسمون السؤال السهل إيش؟ الصعب. سهل لأننا نتوقع جميعا أننا نعرف تعريفا. صعب لأنك لو بحثت عن تعريف علمي تجد صعوبة إمساك بتعريف معين. ما الإعلام؟ ممكن أن نقول الإعلام بمكوناته، كأننا نقول مما يتكون الإعلام، فيسهل الجواب. فتقول والله هو يتكون من 3 أشياء: مقروء مثل الصحيفة والجريدة والمجلة وأي شيء يكتب، هذا نوع من الإعلام، مكون كبير. النوع الثاني المسموع مثل الإذاعات والصوتيات والمحتوى الفني الذي ينشر في هذه أو يباع، هذا النوع الثاني. إذا ليش يتعلق بالأذن فقط، بالأذن، ما يرتبط مع الجارحة. المرئي وأشهره الشاشات، هذا التلفاز بالذات، والإعلام الجديد عبر الجوالات والحاسب الآلي وغيره. هذا المرئي نوع ثالث. فأصبح ما الإعلام؟ ممكن تقول والله إذا تقصد ما هو الإعلام مما يتكون، فهو مقروء ومسموع وإيش؟ ومرئي. في المقروء نجد الأخبار ونجد الآراء ونجد الأشياء الثقافية وغيرها، لكن أهم شيء فيه الأخبار المحلية، الأخبار الرياضية، الأخبار الفنية، الأخبار الاقتصادية، الأخبار السياسية. كل هذا المقروء ما هو؟ أخبار، وهذه ستأتي في الإعلام الجديد له أهمية. المسموع، إيش أهم شيء في المسموع؟ في أخبار موجودة، نشرة أخبار، لكنها قليلة. أهم شيء في المسموع المحتوى الفني. هذا نشوف أحيانا 5 إذاعات كلها موسيقى من أول النهار إلى آخره، أغاني. تحولت هذه إلا أن تجد إذاعة القرآن ولله الحمد التي تخفف هذا الضغط من تلك المسموعات الأخرى. فيها المحاضرة، فيها الخطبة، فيها الفتاوى، فيها آيات القرآن تتلى، فيها تفسير كتاب الله، فيها. إذن هذا، وهي حالة نادرة في العالم اليوم. تشوف إذاعات القرآن في العالم الإسلامي قليلة، لكن إذاعات الصخب والفن وغيره ترج الأرض رجا. والمرئي هذه الشاشات المختلفة. فأصبح عندي هذا المكون. لكن ممكن المتخصصين قالوا والله الإعلام هو توصيل. الإعلام هو يوصل لك الشيء. الجريدة توصل لك الأخبار، الإذاعة توصل لك هذه المحتويات الفنية، التلفزيون يوصل لك المسلسلات والرياضة والمصارعة والأفلام الكرتون. إذا يوصل توصيل، عرفوه قالوا توصيل. لكن حقيقة ما هو كافي، لأن كأنه محال. يعني وسيلة الإعلام ممكن توصل خير وتوصل شر، ما كأن هي التي تصنع هذا الأمر. ولذا بعضهم قال لا، هو الإعلام هو العرض، هو أن يعرض شيئا. الإعلام هو الذي يعرض، لأن يعرض معناه أنه ممكن هو يصنع شيئا، وهذا مهم. توصيل أو عرض امسكوها معنا حتى نأتي في الإعلام الجديد. إذا عرفنا الإعلام بالمكون أو بالتعريف، فما الإعلام الجديد؟ إيش الإعلام الجديد هذا؟ واحد من الأشياء ممكن الإجابات السهلة، الإعلام الجديد اللي يرتبط بالجوال، أي شيء في الجوال، أو يرتبط بالإنترنت والكمبيوتر والحاسب الآلي. ما يكفي. خلونا أيضا زي ما فهمنا الإعلام بالمكونات، نعرف الإعلام الجديد من خلال الملكية للإعلام. من يملك الإعلام؟ قبل سنوات وليست بعيدة كانت الدول هي التي تملك الإعلام فقط، ولذلك كان الإعلام يمكن ضبطه، لأن في وزارة الإعلام، في قناة لهذه الوزارة، في إذاعة، في الجرائد، كلها تتبع هذه الوزارة، تملكها الدولة. ثم جاءت مرحلة أخرى، فجاء البث الفضائي، فدخلت الشركات تملك مع إيش؟ مع الدول. صار فيه مالكان، الدول والشركات. الشركات عندها قنوات والدول عندها وسائل إعلام، وسموه البث الفضائي المباشر. ما معنى هذه التسمية؟ بمعنى أن الدولة
أسقطت، ما عاد صارت وسيط، فما ينضبط الوضع. الشركات مثلا شركة موجودة في بريطانيا ترسل بثها إلى القمر الصناعي، من القمر الصناعي يذهب إلى وين؟ إلى البيت مباشرة. هل الدولة وسيط هنا؟ لا، الشركة ترسل مباشرة إلى بيتك. لكن في المرحلة الأولى كانت الدولة وسيط، ما يجيك شيء إلا قد محصته ونظرت فيه. الآن لا، صار في الدولة ترسل، والشركات هذه دون أن يكون هناك، فسموها بثا مباشرا، يعني ما في دولة تتحكم فيه. ثم جاءت مرحلة ثالثة لما ولد الحاسب الآلي، ثم الإنترنت أو شبكة المعلوماتية، وصارت الأجهزة مرتبطة ببعض. ثم جاء مرحلة متطورة يسمونها ويب 2 أو الجيل الثاني من الإنترنت، صار فيه عملية تفاعل، تأخذ وتعلم، ترسل وتعلم، والثاني يرسل ويعلم، كذا عملية تفاعلية. فقالوا صار فيه مالك ثالث. من هو الثالث هنا؟ المستفيد، هذا اللي كان زمان بس يتفرج، اللي هو أنا وأنت. صار فيه الدولة والشركات والناس، كل واحد ممكن يفتح معرف له ويصبح إعلاميا، وينشر أخباره من حوله، ويصور وينشر، فأصبح أيضا وفاعلا إعلاميا. فقالوا الإعلام الجديد هذه المرحلة التي يشترك فيها الدولة بوسائلها والشركات بوسائلها، والأهم من ذلك الناس أن يصبح لهم دور في الإعلام. وبهذا عرفنا أن الإعلام الجديد هو الإعلام الذي بين يدي أستطيع أن أشارك به وأصبح فاعلا في هذا المضمار. نتيجة لما سبق، كما أخذنا نتيجة في أهمية الموضوع، هنا 3 نتائج مهمة في التفريق بين الإعلام القديم والإعلام الجديد. الأمر الأول ضخامة الحدث الإعلامي. ليه؟ لأن ما عندي 10 دول ولا 20 دولة ولا 100 دولة ولا هي 1000 شركة. كم أصبحنا الآن أمام ملايين البشر، كل واحد ممكن أن يكون له دور إعلامي، وممكن الواحد يفتح عدة معرفات في الفيسبوك، في تويتر، في اليوتيوب، في الانستغرام، في كل تطبيقات التواصل الاجتماعي والإعلام الجديد، مدونات غيره. إذن عندي كم هذا، أنا أمام حدث ضخم. زمان كان قناتين 3، الآن أنت أمام بحر متلاطم. طيب، وهذا يقتضي منا إذا كان بهذه الصورة أن نعيد النظر في وسائل التعامل، تختلف، ما هو زي زمان، يختلف. الآن أنت أمام شيء ضخم، وأن يكون هذا مدروسا بعناية. الأمر الثاني نتيجة ما تحدث، كثرة المصادر الإعلامية، كثرة المداخل للمحتوى الإعلامي. وعندما تكثر تضيع الحقيقة. أنت الآن عندك مليون مدخل، المليون مصدر، فين الحقيقة؟ ما تعرف، ضاعت. ولذلك ممكن تكثر الإشاعات، تكثر الأكاذيب، تكثر الأهواء، تكثر الاختلاقات. صناعة الكذب يصبح فعلا كما عرف الإعلام. واحد من المعرفين للإعلام قال الإعلام هو فن صناعة الكذب. هذا ينطبق في الإعلام الجديد. تجي في أخبار والله تحتاج أنت، ويجيك خبر يناقض، ويجيك ثالث ضد الاثنين، ويجيك رابع، فمداخل كثيرة. وهذا يحتاج منا إلى ابتكار المرشحات التي تصفي وتنقي كيف أصل للخبر الصحيح، كيف أصل للمعلومة الصحيحة، كيف أصل للشيء المفيد، بدون أن أقع ضحية لكل هذه المصادر المتنوعة. وبالذات أن يكون هذا المرشح يعتني لي بإخراج اللبن النافع من بين فرث ودم، أن يكون آمنا من جهة ويكون مفيدا. ما يكفي يكون آمن، يكون أيضا مفيد. هذه سنتكلم عنها إن شاء الله في فقه التعامل، كيف نوجد هذا الآمن والمفيد. الأمر الثالث من نتيجة ما سبق أنه في عالم الإعلام الجديد إمكانية التفاعل الإيجابي. إيش إمكانية التفاعل الإيجابي؟ في المراحل السابقة، المرحلتين الأولى والثانية، كان الإنسان مستهلكا فقط، يتفرج، ودوره الوحيد إذا بغى يتخلص من هذه الوسيلة سكر هذه الوسيلة.
لكن في الإعلام الجديد لا يتفرج فقط، وإنما إيش؟ ويقوم بأدوار، يستطيع فعل شيء. ولذا انقسم الناس في هذه الأيام إلى قسمين: قسم بقي على الطريقة القديمة، أن يبقى مستهلكا من الصباح إلى المساء، بس يتابع أفلام فيديو، يتابع التويتر، يتابع اليوتيوب، يتابع الصوتيات، يتابع المنتديات، يتابع التغريدات، وضايع جالس مستهلك مستمتع جالس. طيب وبعدين ضاع العمر بلا فائدة، كما تكلمنا سرق الوقت. الثاني يقول لا خلاص أقف وأتحول من مستهلك إلى إيش؟ إلى مبدع. هذا التفاعل الإيجابي الذي سنتكلم عنه إن شاء الله في فقرة التعامل، فيزاحم الباطل، ينشر الخير، ينشر الحق، يبتكر أشياء مفيدة للناس ويصبح فاعلا. انتهينا الآن من موضوعين مهمين في طرحنا هذا المساء: الأول أهمية الموضوع، الثاني ما الإعلام الجديد ونتائج كل واحد من هذين الموضوعين. ننتقل الآن إلى الموضوع المهم، هو فقه التعامل مع كيف نتعامل مع هذا الإعلام الجديد. وسنتكلم في عدة نقاط. أولا أهمية الوعي بهذا الحدث الضخم. لا يكفي أن تبقى متفرج مستهلك، لابد أن تكون على معرفة جيدة به. إيش المقصود بأهمية الوعي؟ صراحة نحن في زمن صعب، ممكن أولادنا يضيعون، أزواج، بنات، أخوات، أخواننا، الناس من حولنا، لأن إحنا ما إحنا عارفين بهذا الأمر. وممكن تضيع عنا فوائد كثيرة لو فهمنا، ممكن استفدنا أيضا. كان وجهنا أبنائنا للاستفادة، وجهنا بيتنا، وجهنا أهلنا، وجهنا. إذن نحن بحاجة إلى الوعي. وهناك في كل زمن أشياء تظهر لك لا بد أن تكون على وعي بها، ما هي كثيرة. أنت لا تقول بضيع عمري وش أحفيه وش أخلي، إيش اللي آخذ وإيش اللي أترك. لا، عندنا حوالي 4 أو 5 أشياء في هذه اللحظة مهم أن تكون على معرفة بها. خذ مثلا المخدرات ومشاكلها. قبل 50 سنة 100 سنة لو جاء واحد يتكلم عن المخدرات أحد يسمع له؟ لا، لأن هل في مشكلة اسمها مخدرات؟ ما في مشكلة. لكن الآن كل واحد خايف على بيته، خايف على أولاده، ما يدري إيش يصير، وشايف مصائب، يشوف كم يمسك ويقبض عليه، كم يعلن في الأخبار من ملايين الحبات التي تمسك. فما بالك التي نجح المجرمون هؤلاء في تهريبها. إذا لا بد يكون عندك وعي بهذا مصيبة. خذ مثلا الوعي بالإعلام، لا بد يكون عندك وعي بالإعلام، لأن ما هو زي زمان قناة في البيت واحدة، جريدة ولا مجلة. لا، الآن أنت أمام ملايين المعرفات والروابط. لا بد تكون فاهم شيء حتى تعرف كيف تستفيد وتعرف كيف تواجه المشكلة. لكن لو ما في كان قلنا ما هو شرط الوعي خلاص. لكن الآن لا، الوعي ضروري مهم، هذه مشكلة كبيرة لا بد أن تكون على وعي بها. خذ موضوع ثالث: مشاكل الانحرافات الموجودة، الغلو والتطرف والانحراف والعلمنة والتغريب وغيره. هذه موجودة الآن وتبث الإعلام، لا بد تكون على وعي بها. تحمي نفسك من الشبهات، تحمي من حولك، تدافع عن الحق، تدافع عن هذا الدين، تحمي. هذه من الواجبات العظيمة. إذن هذا التحدي. إذن العنصر الأول الوعي. طيب كيف نبني هذا الوعي؟ حضور مثل هذه الملتقيات، نشوف متخصص نقول يلا نبغاك تزورنا وتعطينا درس، قراءة كتاب، سؤال واحد: هل في موقع مفيد أستفيد منه في الوعي بالإعلام؟ كيف أبنائي وأهلي كذا؟ لا، يعني ما هو بعيب إن نتعلم. الواحد يقضي يوم يومين يتعلم هذه الأشياء ليستفيد منها ويحذر من مخاطرها. إذن هذا الأمر الأول وهو جانب الوعي. الأمر الثاني: ما أتكلم في هذا الموضوع ولا أقرأ في كتاب ولا أحضر منتدى إلا ويجي هذا السؤال: ما هو؟ هل نقاطع؟ هل نمنع؟ هل نعزل؟ ولا إيش؟ نشوف ونتفرج ونسمع ونجيبها في بيتنا يبقى الواحد حائر بين هذين السؤالين: هل أمنع التلفزيون من بيتي؟ هل ما أسمح بالجوالات؟ هل أقاطع الإعلام الجديد؟ هل أحاربها في بيتي؟ هل أمنعها من أولادي؟ من
أو لا، إني أجيب تلفون وجريدة وأسمح لهم بالجوالات وكذا. زمان ما هو زمان، يعني زمان نقول يعني قبل 40-50 سنة كان ممكن نختار أحد الأمرين. الآن لا يمكن. الأول صح، وتقول ما في صح، كيف تقول صح في هذا الزمن؟ وإلا يمكن يقولون أنت خارج التاريخ. والثاني كارثة، إنك تقول بأسمح، كارثة لا حول. وقعنا بين إيش؟ يعني بين مصيبتين، صح وكارثة. فما الحل؟ البحث عن طريق ثالث، نشوف طريق ثالث. لا نقدر نمنع ولا نقدر نكون نسمح أيضا بكل هذه المصادر. نبحث عن طريق الثالث. ما هو هذا الطريق الثالث؟ سميته التواصل الإيجابي والتفاعل المسؤول. أن يزرع هذا في أنفسنا، في بيوتنا، في من حولنا، في طلابنا، في كل مكان. التواصل الإيجابي والتفاعل المسؤول. إيش معنى التواصل الإيجابي؟ يعني أني أسمح لنفسي إني أشاهد، أقرأ، أستفيد، لكن يكون إيجابي. أي شيء ما هو مفيد لي لابد أن أربي نفسي ومن حولي أن أترك. وبهذا أنت لا سديت الطريق ولا سمحت بهذا السماح المفرط، لكن لابد تقنعه بأهمية التواصل الإيجابي. لابد تقتنع حتى أنت بأهمية التواصل الإيجابي. أبحث عن الأشياء المفيدة، أحرص عليها، أستفيد منها. الثاني أو التفاعل المسؤول. ما هو بس مستهلك، لا، أيضا أتحول إلى منتج، لكن مسؤولية، أتحمل مسؤولية هذا الشيء، أن يكون ما أنتجه ولو كلمة. والله الذي لا إله غيره أنك ما أن ترسل شيء إلا وسيسجل عليك وسيحفظ لك إلى أن تلقى الله رب العالمين. والله ما في. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. والله ما أن تضغط بإرسال وخرجت من عندك إلا وسجلت عليك. فما هو الذي أرسلت؟ هنا لما نقول التفاعل المسؤول، لابد تراجع نفسك. أول سؤال تسأل نفسك قبل ما ترسله، تقف كذا طالع فيه تقول طيب هل ربي راضي عني إذا أرسلت هذا الشيء؟ اسأل هذا السؤال. إذا اطمأننت أن الله راضي عنك أرسل. هنا يصبح إيش؟ تفاعل مسؤول. فوالله لا مسألة ما في، وكل شيء مسجل. وعندما تدرك ذنبا خاصا فإنك تتوب ويغفر الله لك إذا أحسنت التوبة وصدقت. لكن قل لي في المصيبة هذه اللي أرسلتها للناس، كيف تتوب منها؟ أنت تبت من الخطأ، لكن أفسدت واحد، أخطأت على اثنين، ضللت الإنسان، أدخلت شبهة في قلب واحد، حيرت إنسان، زرعت فتنة في بيت. طيب كيف تحلها؟ بعدين هذا اللي أرسلته أرسلها، والثاني أرسلها وراحت إلى آلاف. طيب كيف نصير هذا المصيبة؟ إذا الحل هو التفاعل إيش؟ المسؤول. هذا التفاعل المسؤول والتواصل الإيجابي. اتق الله، انتبه قبل ما ترسل أي شيء. أنت الآن خلاص. زمان كنا نقول والله الدول هي المسؤولة، بعدين قلنا الشركات، لو جاءت الشركات هي المسؤولة. لا، الآن أنت أصبحت إيش؟ أيضا أنت مسؤول، لأنك بجوالك كل يوم أنت جالس تعيد إرسال ولا تكتب وترسل أو تصور وترسل أو إذا أنت مسؤول. فانتبه لهذا الأمر. إذا نحن نحتاج فعلا نتواصل بإيجابية، لكن بإحسان، باختيار لشيء مفيد، ونتفاعل بمسؤولية، نقدم، نشارك، نبدع، لكن لا بد أن نشعر بهذه المسؤولية أمام الله أنه سيسألنا. الحقيقة هذا النوع بحاجة، يعني أنا أعرف ما شاء الله في بعض الموجودين عندهم إمكانيات عالية وخبرة مميزة
خبرة بهذه الأشياء بإيجاد منصات. هذه المنصات تساعدني مثلا كيف أبدع في وأنتج شيئا مفيدا ونافعا، تقدم لي الخبرات، النصائح، الإرشادات، البرامج التدريبية، مقاطع تدريبية وغيرها. وبهذا أنا أكون مرتاح، ما أقول لأولادي روحوا أول شيء تفرجوا في هذا، وبعدين أريد منكم كل أسبوع تقدموا لي شيئا إيش؟ مفيدا نافعا. وهذا للأسف موجود عند الكفار وفي البيئات الغربية، شيء مهم، يعني يسمونها تطبيقات لمساعدة الناس كيف تتحول من مستلب، من مستعبد، من مستهلك إلى إيش؟ منتج، إلى مبدع، إلى متفاعل، لكن أدوار. نريد مثل هذه تكون باللغة العربية ذات قيم إسلامية، ذات مسؤولية، توجه الناس كيف يبدعون، لأن أبنائنا سينخرطون في تلك المنصات السلبية. وستجد عندهم هناك إذا عندك شيء تبغى تبدع شيئا يقولون لك باللغة الإنجليزية طيب هذا ممتاز، هذا النوع اللي تبغاه. تريد نبحث لك عن واحد يدعمك ماليا في الأرض كلها، نرسل تطبيقك، تجد بعد ساعة أو يوم جاء متبرع قال أنا مستعد أرسل لك $1000 10,000 لتنفذ هذا الإيش؟ هذا التطبيق. شيء عجيب. طيب ليش ما يكون عندنا في الأخيار المنصة الأولى التي تساعدني كيف أبدع، وواحد ثاني داعمين والله في أشياء تحتاج إلى مال، ولا يضيع أبنائنا، تضيع الطاقات عندنا، يضيع المميزون الموهوبون يضيعون في إنتاج ما لا يفيد أو ما يضرهم في دنياهم وآخرتهم، فيتحول إلى منتج بشيء آخر. إذن الأمر الأول الوعي، الأمر الثاني إيش؟ التواصل الإيجابي والتفاعل المسؤول. الأمر الثالث الوعي بالتحديات والمخاطر في الإعلام الجديد، ودورنا في الانتباه منها، الحماية منها، في مواجهتها، وبالذات أنه في هذه المرحلة ما أدري ليش لكن الراصد في هذه المرحلة يلحظ هذا الشيء، أنه يغلب عليه عدم الشيء النافع، يغلب عليه الضار، يغلب عليه الإشاعات، يغلب عليه الكذب، الاختلاق. وأصبحوا يطبقون مقولة كانت مشهورة في الشعر، كانوا يقولون أعذب الشعر إيش؟ أكذبه. فأصبح الآن أعذب الإعلام إيش؟ أكذبه. فصار الواحد حتى يشتهر لابد تجيب لك مصيبة أو كذبة كبيرة. فإذا الناس يلتفون حوله، يقرؤون له، يتابعونه، وإن كان حب الكذب كما يقال قصير لكنه هكذا ما صار هذا. جمعت هنا مجموعة ينبغي أن يكون في فقه التعامل مع الإعلام الجديد على وعي بها، وأن نكون كما تكلمنا في التفاعل المسؤول ينبغي هنا وعي أيضا بهذه التحديات. من أهم هذه التحديات الموجودة في الإعلام الجديد الكذب على الإسلام، وهذا واسع الانتشار في الإعلام الجديد. الإسلام دين الإرهاب، الإسلام دين التطرف، الإسلام دين الظلم للمرأة، الإسلام متخلف، الإسلام اتهامات كثيرة موجودة ونعرفها بالتواصل مع الإعلام الجديد بكل أدواته. يجد هذا المحتوى المهول من الحملة الشعواء على الإسلام، وهؤلاء الذين يكذبون على الله عز وجل. قال الله عز وجل فيه: فمن أظلم ممن افترى ايش؟ ممن افترى الكذب على الله أو كذب بآياته. هؤلاء من أظلم الخلق، ويفترون على هذا الدين ليل نهار. ولا شك أن عندنا بعض الأخطاء التي تسمح لهؤلاء المجرمين أن يعني يأخذوا راحتهم في اتهام الإسلام. وأمام هذا التحدي الكبير لا بد أن يكون لنا جهود بمواجهة هذا الكذب على دين الله، وهذا بإذن الله من الجهاد في سبيل الله. عندما تدافع عن دينك وتتحول من مستهلك سلبي إلى فاعل إيجابي، فتنتج مقاطع رائعة، مقالات مميزة،
بروشورات ذات تأثير، صور معبرة ومؤثرة عن الإسلام. ولذلك مقطع من المقاطع للطواف حول بيت الله عز وجل نشر أدخل مجموعة في الإسلام مع تعليق لطيف من أحد الأذكياء جعل الناس ينجذبون ويدخلون في الإسلام. واحد عادي، واحد شاب أنشأ في تويتر موقع يدخل من خلال هذا الموقع في اليوم من 10 إلى 100 في الإسلام. كيف يصور روابط تعرف على دعاء في كل مكان، إذا فلان مشغول مباشرة على فلان ودخل الناس. لكن كيف هذا الرابط يعرف بالإسلام ويدافع عنه بدل ما في روابط أخرى تجعل الناس ينفرون من دين الله؟ هذا رابط اسمه ركن الحوار يدخل الناس إلى الإسلام من خلاله. إذن هذا دفاع دين الله عز وجل. من الأمور الموجودة في الإعلام الجديد الكذب على الله وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم. وتعرفون أن الكذب على الله وعلى رسوله له نوعان: إما أنه يقول قولا ويقول قال الله وقال رسوله ولم يقل الله ولم يقل الرسول صلى الله عليه وسلم، أو أنه يأتي بمعنى ويقول هذا معنى الآية أو هذا معنى الحديث وليس هذا معنى وليس هذا مراد الله ولا مراد النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما هذا من هذا صاحب الهوى، من صاحب البدعة، من صاحب الضلالة، أراد تفسير الوحي بما لم يرده الله ولا رسوله صلى الله عليه وسلم. هذا كذب وهو موجود في الإعلام الجديد بشكل رهيب، والناس بدأوا في حيرة في الدين بسبب هذه الأكاذيب وهذه التفسيرات المبنية على الأهواء. فبدأ التيه والضياع يحير في شبابه وأبنائه، ويجيك كل يوم واحد والله أنا قرأت فلان قال إن معنى الآية هذه كذا أو الحديث كذا، وإذا به قد أتى بمعنى ليس هو الحق. بل هناك بعض الفرق الإسلامية تستحل الكذب على رسول الله بأسهل ما يكون، وملأوا كتبهم بآلاف الأحاديث المكذوبة: ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وانتشرت بين الناس، ومساكين في العالم الإسلامي ما دروا أن هذا من هذه الفرقة الضالة التي تكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب ما واجبنا من هذا التحدي الرهيب؟ نشر العلم وربط الناس بالعلماء وبالدليل وبالمنهج الصحيح. لا بد أن يكون لنا أدوار في الإعلام الجديد لمواجهة هذا الكذب على رسوله بإحياء العلم المبني على الدليل وربط الناس بالعلماء. وأي مسألة تشوفها ممكن تحيلها إلى موقع عالم من العلماء المشهورين المعتبرين في هذه الأمة حتى ينجلي عنه هذا الكذب والخطأ الذي أصابه. أيضا من التحدي أو من التحديات والمخاطر التي نحتاج إلى وعي بها الكذب في الحديث، في الأخبار، في المنقولات. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: آية المنافق 3 ومنها إذا حدث كذب. وما أكثر الإشاعات والأكاذيب، وكما سبق قلنا أن أعذب الإعلام أكذبه، صار الواحد يكذب ويكذب ويكذب حتى تظن أن هذه صدق. وصارت دول تكذب من الدول الكافرة أو الدول المجرمة، شركات تكذب، أشخاص يكذبون، يعني امتلأ هذا الإعلام الجديد بالكذب. طيب كيف تحمي نفسك من هذه المصيبة؟ كيف تعيش في هذا الجو المليء بالكذب والأكاذيب؟ حتى في الأخبار العادية، وأخبار في السياسة، وأخبار في الاقتصاد، وأخبار في أحداث وقعت هنا أو هناك، تملأ بالأكاذيب. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق إيش؟ يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وفي
المقابل حذرنا ايش من الكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وما يزال الرجل ايش؟ يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذاب. فيه معنى عظيم في هذا الحديث، وسبحان الله يعني مهم جدا لنا في تعاملنا مع الإعلام الجديد. أول شيء الكذابين الذين ملأوا الإعلام الجديد، فإنهم يكذبون وأيضا ايش؟ ويتحرون الكذب، يتفننون بالكذب، كل يوم يخلقون لك كذبا، وأنت يا مسكين تعب في هذه الأكاذيب. لتحرر الكذب هذه عملية إبداعية، صارت شركات تصنع الأكاذيب، مراكز تصنع الأكاذيب، عقول تجتمع لصناعة الأكاذيب، أفراد أحيانا أذكياء لكن من حماقتهم حولوا هذا الذكاء في تحرر الكذب حتى يكتب عند الله ايش؟ كذابا. حتى الناس مو يشوف هذا كذاب اصلا، يعني فلان خرط، ما ادري ان كانت تسمعون هذه الكلمه او يعني يعرفونه خلاص، لانه اصبح عندهم قيمه، الكذب صارت قيمه، خلق له من كثره ما تحرر الكذب في كل تفاصيل حياته. هذه مصيبه. ولكن الثاني انظر هذا الموقف حمل في المقابل، وإن الرجل يصدق ايش؟ ويتحرى الصدق. جاءتني رسالة، جاني محتوى، جاني مقطع، جاني خبر، أتحرى، تحليل، فحص. وإن جاءكم فاسق ايش؟ بنبأ فتبينوا فتثبتوا. لا بد تتأمل فيه قبل ما ترسله وتعيد إرسالك. ضع لك قائمة بأدوات التحقق، كيف أتحقق من هذا الأمر. هذا شيء مهم، أتحقق وأتبين ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله ايش؟ صديق تصبح قدس. ما عاد خلاص. ونبدأ ببيوتنا، نكون أول شيء نحن صادقين، الآباء، الأمهات، الأخوة الكبار، الأخوات الكبار، القدوات، المتدين في البيت. الصدق هذا يكون سمة أساسية. ثم نطلب من أبنائنا كذا لابد أن يكون كل أمرهم صدق، لأنهم إذا تعودوا على هذا يتحرون الصدق في كل أقوالهم وأفعالهم. طبعا تعرفون أساليبنا المشهورة. جاء واحد قل له معنى فيه مثلا، طيب أنت الآن كذبت، ولدك هذا أخذ منك إيش؟ وجاءت واحدة ثانية قل له ما أدري إيش كذبت، صرت مرتين ثلاثة أربع. الولد اقتنع أن أحسن أسلوب في التعامل مع الحياة هو إيش؟ الكذب. لا بد هنا تنتبه لهذه المسؤولية العظيمة حتى أمام أبنائك وما بعدك أن تكون صادق. الله يعينك تواجه هذه الصعوبات برجولة بمسؤولية ولا تكذب. من الكذب أيضا الكذب الإخباري، هذا للأخبار عالم مهم جدا في الإعلام. وتذكر طرفة ما أدري عن صحتها، أن الذي أوجد الجريدة واحد رأس مالي يعني يبحث عن المال، ووجد إن في أشياء اللي يحبونها الناس هي التي يمكن أن تبيعها. إذا في شيء يحبه الناس حولها إلى سلعة ليشتروها. وتأمل في الأشياء التي يحبونها، وجد من الأشياء اللي يحبونها الأخبار. كيف يحبون الأخبار؟ كل ما قابل واحد ايش عندكم من أخبار؟ فلان زار فلان، ايش عندكم من أخبار؟ يعني في كل مكان بحث عن ايش؟ عن الأخبار. حين إذا خرجنا من المسجد الحين قابلت فلان ايش عندكم من أخبار؟ جلسنا ممكن من المغرب للعشاء بعد ساعتين نجمعوا ايش؟ أخبار. والشباب إذا قابلوا بعض ايش كان عندكم من أخبار أمس؟ فلان إذا قابلت صديقتها ايش عندكم من أخبار؟ اتصلت على ايش عندكم من أخبار؟ إذا الأخبار فطرية الإنسان يحبها ويبحث عنها. طيب إذا كان فطريا يحبها ويبحث عنها، قال إذا أحولها إلى تجارة. كيف؟ قال أجمع أخبارهم منهم وأحطها في جريدة وأبيعها لهم، وبهذا إيش؟ كسبت.
ما له عين، مشت الأمور بس ضعفت التجارة. إذا نحتاج إلى خبر إيش؟ مميز. هنا بدأت مشكلة الكذب، لأن جاء الخبر، كيف تجيب خبر مميز؟ كيف تقدر كل يوم تجيب إيش؟ خبر مميز. إذا ما قدرنا نكذب في أصل الخبر ملحنا الخبر، يعني حطينا على إضافات من الكذب التي تجعله يمشي الجريدة، يمشي القناة الإخبارية، يمشي وهكذا. فظهرت مشكلة الكذب الإخباري. والناس الآن يعني في الماضي مثلا قبل ما يجينا احنا الإعلام هنا في العالم العربي، في العالم العربي كانت في إذاعة لندن يسمعونها في مصر وفي عندنا هنا في السعودية فإذا جاءت دقت ساعة لندن تشوف آبائنا وأجدادنا يتسمعون الأخبار. إذا جاءت الأخبار هذه كلهم جالسين مهمة يبغون يسمعون الأخبار. الآن بعدين يوم جاء الأخبار تشوف الناس وقت الأخبار كلهم جالسين والكبار السن خلينا نشوف الأخبار وكذا. لكن كانت الأخبار تضبطها الدولة مثلا، لكن الآن كل واحد مستعد أن يصبح إيش؟ وكالة أنباء. وتشوف الشباب بالجوالات في أي مكان صور بسرعة لأنه يريد نشر إيش؟ خبر، يعني جبت خبر جديد ومثير ومهم. إذا ما اختلقوا حدثا علشان يسوون خبر علشان يجذب متابعين وشيء جديد. إذا هذه مصيبة، أنه جاءت الميل للنجاح بالكذب أو بالبحث عن تمليح هذا الخبر، نزيد عليه وننقص وكذا حتى يمشي. ولا شك أن هذا من مشكلة ويتحرر كما الذي تكلم عنه النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا يتطلب بما أنها أخبار نقلت إلينا التحري والتثبت كما ذكرنا في الآية السابقة: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. طيب، إذا نحتاج إلى تربية لأنفسنا لمن حولنا في التثبت والتدبير. أختم هذا الأمر الثالث اللي هو قلنا الوعي بالتحديات والمخاطر بالآراء والأهواء الموجودة في الإعلام الجديد. الآراء اسم حائط، لكن إذا أصبحت أهواء أصبحت مصيبة. بدأت مع الجريدة، أول وسيلة إعلامية مشهورة معاصرة هي الجريدة. فكانت الجرائد فيها الأخبار وشيء محلية في العالم كله، ثم الأخبار الدولية، ثم الاقتصادية، الرياضية، الثقافية، الفنية، ويحطون في الوسط شيء آخر. ما هو في وسط الجريدة؟ الرأي، كتاب المقالات، أعمدة الجريدة في الرأي. رأيك، ما هو رأيك في هذه القضية؟ ما هو رأيك في هذا الموضوع؟ إذا ليس خبر وإنما رأي. الخبر مثلا نقول والله في سنة من السنوات في دولة ما الرسوب في المرحلة الثانوية تجاوز 60%. هذا خبر. ما هو الرأي؟ تجي أنت ليش هذا الرسوب الكبير وتحلل وتجيب رأيك في الموضوع وكذا، تعرف هذا يسمونه رأي. الآراء مصيبتها في الأهواء. عندما تأتي مثلا في الماضي الفرق الضالة، الشيعة، الخوارج، المعتزلة، الكذا، وكل واحد يعبر عن رأي يخالف ما أراد الله عز وجل وأراد الرسول صلى الله عليه وسلم. وفي العصر الحديث تأتيك المذاهب والتيارات الفكرية العلمانية والشيوعية والقومية والماركسية والكذا، ويجي كل واحد يعبر عن رأي يخالف ما أراد الله والرسول صلى الله عليه وسلم. هذه نسميها آراء. وامتلأت الشبكة بالآراء، والإعلام الجديد مليء بالآراء. ما الحل؟ أذان. طيب، نأخذ الحل بعد الأذان إن شاء الله ونختم. وصلنا إلى مشكلة الآراء المرتبطة بالأهواء، وبالذات عندما تحتار هل هي صحيحة أو لا. فإننا بحاجة أولا فيها إلى العلم، كما تكلمنا عن أحد الأخبار السابقة في الكذب على الله وعلى رسوله، فإنه بالعلم المبني على الدليل يعرف الحق من الباطل.
الأمر الثاني وهي توجيه نبوي عظيم يحتاج إلى التأمل فيه، وبالذات في التي لا يظهر فيها منفعة كبيرة ولا يظهر فيها شر كبير، ما هو واضح فيها الخير من الشر. قول النبي صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء ترك ما لا. في أمور كثيرة تضيع وقتك بدون فائدة، ولو علمت أن من حسن الإسلام أن تترك هذه الأشياء التي لا تفيدك، قد تكون حتى صحيحة لكن ما في فائدة لك، ما ترتبط بأهدافك، بمستقبلك، بما وضعته لك من مشروع في الحياة، فلماذا تضيع هذا الوقت؟ فتقول والله خلاص أترك. وقد وجدت نوع من الاتفاق عند كثير من المهتمين بهذه الدراسات وبالذات عن الإعلام الجديد، أنك إذا لم تستطع أن تتخذ قرار بنفسك بالتوقف متى رأيت الشيء غير مفيد لك فإنك ستضيع. ولذا يكون عندك قدرة إني إذا بدأت أتصفح وشفت أنه مباشرة أنتقل إلى غيره أو أقفل، أضبط نفسي بتوقيت، وإلا سيذهب عمري من هذه الشاشات مستعبدا لها. وكنت أتوقع أن هذا الأمر صعب، لكني تفاجأت عندما طرحت هذا الموضوع في أماكن مختلفة بأنواع من الشباب في غاية التمييز والذكاء والقدرة على ضبط النفس. يجيك واحد من الشباب مهتم بهذه الأشياء ومع ذلك يقول: أنا عندي تويتر هذا ساعة في الأسبوع مخصصة. قلت أسأل عليه، قال: عندي أهداف أهم لا تحققها. جميل هذا العقل الوعي، بدل ما أضيع في مستهلكة مستلبا تائه، خلاص أنا عندي حفظ القرآن، تعلم العلم، النفع، الدراسة، بر الوالدين، إنشاء مشروع، عندي أشياء أهم، الدعوة إلى الله. أما أني أجلس طول حياتي فقط في هذه الشاشة، لا. إذا لابد أن تكون قويا في التوقف. لحظة كده قف. إذا لم تكن قويا في هذا الأمر وإنما أصبحت مدمنا، ما يسمى الإدمان الإلكتروني أو الإعلام الجديد، معناه ما أنت قادر على ضبط نفسك. مرة من المرات جاء واحد مشهور مخترع للعبة من الألعاب التي يتسابق عليها الشباب حتى الكبار في كل الألعاب يشتغلون، وجاء دولة من الدول وسووا معهم مقابلة. جابوا الشباب من الثانوية والجامعة وكذا وسألوه، قالوا: أنت كم تجي تستمع في هذه اللعبة؟ هو اللي إيش؟ اللي اخترعها. قال: لو جلست ألعب فيها ما اكتشفت اللعبة اللي بعدها. أنا ماني فاضي أجلس ألعب، ماني فاضي. من هو اللي فاضي يلعب؟ شعوب العالم، المساكين هؤلاء. أما أنا ماني فاضي ألعب، أنا اخترعت خلاص، وأبحث عن إيش؟ عن اللعبة الثانية. وحين شوفنا كبار وصغار وكذا معلقين بهذه الألعاب. من الطرائف في هذا الميدان، واحد من الفضلاء زوج ابنته بشاب فيها علامات الإجابة وكذا، قال خلاص. في يوم من الأيام مناسبة وجمعهم في استراحة، وجاءوا إذا بالشاب اللي تزوج بنته مع اثنين يلعبون لعبة على الكمبيوتر هذه على الشاشة وداخل فيها الحلقة. فطالع فيه قال: والله لو طلعت ما زوجتك بنتي. يقول: ناديت يا فلان يا كذا، عمه ما انتبه له واستغرب، قال: كيف صار بنتي شيء وانت يعني دخلت بهذا العمق في هذه وهذا الاستغراق؟ قال: والله لو طلعت ما زوجتك بنتي. فالشاهد إن نحن بحاجة أن يكون عندنا قدرة للضغط على أنفسنا لأن لا نضيع في هذا العالم المفتوح. والله يعني سنغرق حتى في الأشياء الإيجابية. الأشياء المفيدة لو جلست تتابعها أحالك من رابط في رابط، من رابط في الثاني،
وهي أشياء إيش؟ مفيدة، والله ما تخرج منها بعد شهر ولا شهرين ولا ثلاثة وتضيع. لا، يكون عندك أولويات، وهذا لها وقت محدد أضبط نفسي فيها وقف. ولذلك واحد من الأدوات التي يوصل بها عود نفسك على قف، ما تتوقف. أدخل بيتي ما أمسك جوال، أهتم أشوف زوجتي أصرف معها، أولادي أشوف دروسهم أو كذا، ويجلس هناك. بروح مسجد يجلس الجوال في البيت، أصلي وأذكر الله بعد الصلاة وكذا، وإذا رجعت الدين ما بيصير شيء. بيصير شيء إذا علموا أهلك وكذا إنك تترك الجوال، خلاص ما حد يتصل عليك في هذا الوقت، انتهى. إذا تكون عندك يسمونها الضبط الذاتي، لابد أن تكون وقتها كل أسبوع حاجة تضبط نفسك فيها مع التقنية. بعض الناس يفرح أن كل أسبوع تعلم شيء جديد، لا، حاول أن تتعلم ضبط نفسك. وأختم بالأمر الرابع ولن أطيل فيه، لكن سأحيل على كتاب يكون مفيد لو تشترونه، وهو حاجتنا إلى التربية الإعلامية، أن تضاف إلى مجالات التربية. لأن قلنا مجال الإعلام أصبح مسيطر على الحياة، ما دام مسيطر على الحياة لابد أن نوجد تربية تخصه. عندنا تربية إيمانية، عندنا تربية قيمية، عندنا تربية على الفروسية والمهارات والإدارة والقيادة، عندنا تربية وعندنا تربية إعلامية. لابد نبدأ نحن الكبار بأنفسنا ثم مع أبنائنا وأسرنا، ونأخذ كل شهر موضوع من موضوعات التربية. الكتاب اسمه التربية الإعلامية للدكتور فهد الشنيدي، والرجل رجل فاضل ومربي وأيضا متخصص في الإعلام، لأنه هو الذي كان يدير شركة المجد الفضائية، وبعد تجربة الطويلة هذه أخرج كتاب اسمه التربية الإعلامية. أنصح بهذا الكتاب، نقرأ ونشوف كيف نتعامل ونربي أنفسنا وأولادنا مع هذه الوسائل الإعلامية. مرة من المرات ألقيت موضوع اسمه التربية الإعلامية، ففاجأني أحد الحضور بمثال أختم به روعة، وقلت هذا المثال هو الأصل المحاضرة، محاضرتي وتركوها. قال والله أنا يوم من الأيام شفت أولادي منهمكين في هذه الوسائل، ورأيت أن مهم أربيهم تربية إعلامية، فماذا فعلت؟ قال رحت شريت لي نسميه مسجل هذا الكبير ستيريو هذا بسماعات واللاقطات هذه، حط واحدة في المجلس، واحدة في الصالة، واحدة في المطبخ، واحدة وسعها، وضع الجهاز هذا في واحدة من الغرف. طيب ايش بتسوي؟ بتشغلون آيات يعني محاضرة؟ لا، هذه نشغلها، لكن ما هو هذا هو موضوع هذا. قال خلينا كل أسبوع عند واحد من الأولاد في البيت يقدم برامج إذاعية، يروح الوحدة من الغرفة والصوت يضرب في كل غرفة في البيت، ويجي هنا إذاعة يسميها باسم، ويبدأ مع الآن تلاوة، الآن حديث، قصيدة، ويشغل لك شريط ومدري إيش، والبيت جالسين يستمعون، الأم في المطبخ، الأولاد يذاكرون، الأب في كذا، وعودهم على إيش؟ أنه يعد، كيف يعد مادة إعلامية، كيف يقدم مادة إعلامية، كيف ينافس، كيف. ويجيك الثاني الأسبوع الثاني ويقدم برنامجا ثاني، يقول انبسطنا، يقول جاء مناسبة عندنا من المناسبات، جاء واحد من الأولاد قال لي تسمح لي أسوي إذاعة إذا الضيوف موجودين عندنا، الرجال في المجلس، الحريم في المجلس، والأحرى يسوي أخ الصوت هنا إذاعة مدري إيش، ويبدأ برنامج والقرآن، التلاوة، النشيد، المدري إيش، مسابقات، جاء أطفال معهم والرجال جالسين معك والحريم هنا، إيش هذا إيش؟ قال والله هذا عندنا برنامج، قال والله نسوي مثلك. صار كل بيت يحاول إيش؟ يوجد ويعود أبناء أن يصبحون إيش؟ فاعلين إعلاميين، يصبحون عندهم ممارسة إعلامية، بدل ما يكون ضايع بس جالس يجاوب من المدرسة شغل التلفزيون جالس نص ضايع. لا، الآن كل واحد جالس يدور يبحث، فعوده كيف يبحث، كيف ينتج، كيف، وهكذا.
هذا نموذج من أساليب التربية الإعلامية التي نفكر كل واحد يخترع نموذج، ممكن نراسل بعض البعض، أنا عندي تجربة وش رايكم؟ جربوها أنتم واعطوني نتائجها، بدل ما نتواصل بالأشياء التافهة قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال المنهي عنه. ليش استفدنا من قيل وقال؟ لكن في هذه الأشياء المفيدة ينفع الله بها بإذن الله. إخوتي الكرام، في نهاية هذا اللقاء أشكركم على هذا الصبر وعلى هذا المتابع. أتمنى أن أكون قدمت ما يثري ويفيد. الموضوع كبير، الموضوع صعب، يكفي أن احنا الليلة أثرنا أهميته. كل واحد منا يحتاج أن يواصل بنفسه، يبحث، يقرأ، يجمع فيه، وهكذا، لأننا كما اتفقنا في أول موضوع مستمر لا ينتهي ولا ينقطع. فأسأل الله لكم التوفيق